عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسيرنا اليوم عن رؤية أكل الحلويات للحامل في المنام. ونبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معنى ورؤية أكل الحلويات في منام السيدة الحامل وتفسيرها. تفسير أكل الحلويات للحامل في المنام من الرؤى المحمودة للرائية، طالما كانت الحلويات طازجة ومذاقها لذيذ. أما في حال كانت فاسدة أو مرة فقد تحمل الرؤية فعل غير محمود للحالمة، والله أعلى وأعلم. ويقول ابن سيرين أن الحلويات بشكل عام في منام السيدة الحامل تشير إلى ولادة فتاة، ومن رأت شخص يهديها علبتان مغلقتان من الحلويات فقد يرزقها الله بتوأم من الفتيات الحسين. استمتاع بأكل الحلويات في المنام دليل على الصحة الجيدة والولادة الميسرة بإذن الله. وأكل الفاسد من الحلوى أو الحلويات ذات المذاق المالح أو المر، فهذا المنام يعبر عن المتاعب الحمل والألم والولادة. وإهداء الحلوى للزوج في المنام دليل على أن الحالمة ستنجب فتاة تشبهها في الشكل والصفات. ومن رأت زوجها يهديها قطعة من الحلوى فهي دليل على حبه واهتمامه بها، والله أعلى وأعلم. وفي نهاية هذا التفسير المبسط المختصر أتمنى منكم الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.